الدراري، بغيتكم بارطاجيو هاد الفيديو هذا. عرفتي هاد السيد هذا اللي باين في الفيديو، السيد هذا اللي باين في الفيديو مقدم، وهذيك السيدة اللي اللور مسكينه حمقى شويه، وكانت جاية في الطريق. المهم شافها المقدم، اتصل بالقايد، القايد جا، ودابا هو القايد جا. شوفوا واحد اللقطة غادي يديرها القايد. كتعيش اضطرابات نفسيه. السيد القائد يصل في هذه الاثناء مشكورا ومشكورا ومشكورا السيد القائد. شفتوا واحد اللقطة ولا ما شفتوهاش؟ شفتوا الاحترام ولا ما شفتوش؟ يعني هذا راه قايد، قايد احترم السيد كبر منه في السن، اما راه سميتو، اما هو grade على الاخر، يعني راه لا علاقة ما بين مقدم والقايد، يعني راه عام خزني وكيعطي السلام للقايد. يعني هذا راه سميتو مخزني كيعطي عاد المقدم، يعني شي شحال ديال الرتب بيناتهم، وممكن تلقاه كاع قايد ممتاز ولا شي حاجه. المهم راه قايد. شوفوا الاحترام اللي دار، يعني راجل كبير عليه وفي الشمس، ودابا راه عرفتي دابا درجة الحرارة دابا حاليا في الأطلس، يعني راه مريرت جاية ما بعيداش على سميتو، تحياتي للناس ديال مريرت، ما بعيداش بزاف على خنيفرة. يعني هاد السيدة هادي جاية وشوف، ولكن هنايا شكون كيهمنا؟ كيهمنا هاد القضية هادي اللي داير القايد. يعني الصراحة الله، تحياتي ليه، تحياتي ليه، وبارطاجيو صراحة هاد الفيديو هذا، حقاش شحال من واحد دابا تفرج في هاد الفيديو هذا ولكن ما ردش البال، ما ردش البال لهاد اللقطة هادي بالذات، ما ردش ليها البال، حقاش كيصحابو دائما القايد او لا اي مستوى فوق الاخر ما كيحترموش هذوك الناس اللي قل منهم. هو راه داكشي راه غلط، بان كاينين الناس كيحترم واخا كيكون قل منهم في الرتبة وكيكون فين الى مستوى وكيحترم اللي تحت منه، ضروري كيحترم، بخصوص بهذا الجيل هذا دابا اللي جاي كلشي كيحترم، ما كاينش شي واحد حتى شي واحد يقول لك لا راه ما كيحترمنيش هذا ولا شي حاجة. صح، علاش؟ لاخاطش شفنا بعينينا، ماشي شي واحد قال لنا، وهذا الدليل هو هذا دابا اللي وريت لكم. لاخاطش شحال من واحد ما غيردش البال، غيشوف مقدم جالس مع الناس ولكن ما ردش البال، باس ليه راسو كما كيعرفونا الجزائر، تيقول لك علاش كتبوسوا اليدين؟ حنا راه اي واحد كنحترمو، اي واحد كما بغى يكون، كيكون كبير علينا كنحترمو. اذا راه خاصهم يدخلوها، هادي ما كايناش عندهم بزاف عليكم باش تكون عندكم بحال هاد الاخلاق هادو. وتحياتي لكم وبارطاجيو الفيديو.